أشرف غناي هذا خونا الجزائري مات في السجون الفرنسية تحت تأثير التعذيب، كما نقولوا ماشي غمينا، ماهوش يهضروا عليه في الصحافة الفرنسية، ولا كنت كما نقولوا انت الصحفي يا خويا انشر هذا الفيديو باش هما يديروا هذا الامر قضية رأي عام. ديروا خوك، ديروا جارك، ديروا المهم مسلم كيما انت وجزائري كيما انت، عاونوا باش يطلع هذا الفيديو، هما يحلوا enquête. وما بالناش est-ce que راهو داروا l'autopsie ولا. المهم حسب واش قريت، قال لك تحت تأثير التعذيب مات في السجون الفرنسية. donc ما بالناش واش صاري، ما باش كيما نحكيها 100%. المهم هذا خونا غناي سفيان، الله يرحمه ويوسع عليه، كنت السند لخوك. اليوم اللي capable اليوم تصرى لهذا السيد، غدوة تصرى ليا، تصرى لانسان واحد اخر. هذا صرات لخونا عمر سليماني في باري، وهذا صرات له في الحبس. المهم يا خو نتايا كون نتايا، الله يرحمه ويوسع عليه. هذا واش نقدر نقول.